قناتي يومياتي في ألمانيا. أتمنى تتابعوني واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. تحياتي لكم متابعيني من كل مكان، الجدد والقدماء. شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. هذا اليوم هو غدا وهو عشاء. لأن قاعد متأخرين شوية للريوق، ما عندنا مواعيد، ف يصير هو غدا وهو عشاء. هذا التمن بسمتي. أكلتي المفضلة اللحم، نسميه المفطح، العراقي نسميه مفطح، أو بلهجتنا احنا البصرة. وهذا الحشو كشمش وزركش، بصل وشعرية، مسوية هنا بس شنو اضافة الزركش معاهم. نحب هذا الحشوة كلش طيبة مع بهارات مختلفة، فلفل أسود، كمون، كبابة، جوزة الطيب، قرنفل، مختلف البهارات. هذا كملته. بعد اللحم أطلعه من الفرن. اللحم شويته ما عاد دبس الرمان، دايما نحبه دبس الرمان. هذا اللحمات دبس الرمان. يسلمكم العافية إن شاء الله. هذا الطبق النهائي، الرز والحشو. دبس الرمان، اللحم مشوي أخلي له دبس الرمان، سالكته بالبهارات، جميع أنواع البهارات، بعدين أخليه بالفرن وأخلي عليه دبس الرمان، كلش طيب. رقبة مالت الغنم كلش طيبة. وهاي السلطة. سلامكم العافية إن شاء الله متابعيني.